وحنشوف بال challenge هلا مين هو الشخص اللي رح نقدر نتحداه اليوم ومين رح يقدر يجاوب على اكبر عدد اسئلة ممكن، والشخص هو ساندرا. ساندرا، لكان شو بدنا نعمل؟ مضطرة تجاوبي على هدول الاسئلة. جرب ربحني. والفكرة هي انه معك 5 ثواني تقولي اكبر عدد ممكن من الاشياء اللي رح اطلبها منك. بدك تسمي لي ثلاث بلدان من اكبر بلدان بالعالم. okay، روسيا، الهند والصين، هدول اللي طلعوا براسي. okay، بدي كمان هلا العكس، تعطينا ثلاث بلدان من اصغر بلدان العالم 5 ثواني. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، والثالث نسيت. خمسة. لكن عدت اثنين. وآخر ثالث سؤال، بدك تقولي لنا ب7 ثواني 5 حيوانات أليفة معقول نقدر نكون عم نرتبها بالبيت. okay، البلبل، لا هيدا شو اسمه؟ الهرة، البسينة، okay عم روح شوي. خلص خلص، ال dog، الكلب، عم تشوش علي. هذا المطلوب. كيف بدي كريستال، كريستال قدرت تكون عم بتشوش عليك. وكريم بما انه جاوبت على سؤالين، على سؤالين صح وعلى سؤال ما قدرت تجاوب بالطريقة الاخرانية، اول شيء حنحط لك علامة، بتكون ربحت. انطوني اخذ العلامة. كان المفروض انه انا اربح لو ما هي شوشت علي، بس ça va، بدنا نشوف شو ال challenge، الله يستر. وال challenge حيكون بس بساعدك اذا كان قال هلا يقولوا لي نطف مثل هديك المرة. هودي TV خلينا نفرجيهم. okay، مفروض قوم، يلا. حنشوف هلا رح طلعك انطوني بأبشع صورة لأنك صارت اثنين. خلينا نشوف. بس فيك يلا يلا، أول مرة بتجرب. stand by من ثاني، stand by، stand by. okay، كيف مع المخرج شو عم بيقول لك؟ وين؟ okay، طب كاميرا، طب الو، ايه الو، check focus. okay، ايه oui، عم بس ساندرا بدك تنتبهي على الشريط. okay، منا wireless. وانا الشخص يلي بدك تصوريني بدك تنتبهي please، يعني ما تجرب فيه please. طلعت بشع هيك انتو؟ oh my God. ايه هون. okay يلا، انا لازم احضر حالي يا guys كيف. برافو ساندرا. okay كثير صعب هيدا الشيء. انا حاتجنب الكاميرا ولا هيدي الصورة، وحشوف اذا طلعتيني بصورة حلوة ولا لا، تنشوف اذا عندنا كاميرا. عم بيقولوا لي كاميرتي flou. ساندرا شو؟ sorry، اصلا عم تعملي هيك شيء يما؟ لانه صراحة خسرتني، ولانه هي شوشت علي روبن. هاي بس انا برايي ساندرا خلص تصير ورا الكاميرات لانه عم يمشي حالها. لا انا ما بستغني عن ساندرا بقلب الكاميرا، واكيد ولا حدا من المشاهدين بيستغني عنا. مشاهدينا الفان عم بتصورها ساندرا، هذا كان ال challenge. هلا عم بتقرب علي، ان شاء الله ما تفوت بوجهي. نحن بنرجع بنشوفكم بكره بحلقة جديدة وبالتوقيت الساعة 7 بالليل، تابعونا. bye. وجعتني ايدي.